تمرين اليوم يتعلق بدالة معرفة بتكامل. التمرين أمامكم. Alors, نبدأ. On considère la fonction u définie sur l'intervalle ouvert 1 plus l'infini par u de x كتساوي لنا 1 على ln x. Dresser le tableau de variation de u. سنحسب النهايات والمشتقة ثم سنضع جدول التغيرات. Alors, لدينا quel que soit x qui appartient à l'intervalle ouvert 1 plus l'infini. On calcule d'abord les limites aux bornes de l'intervalle. Alors limite bien aux bornes de d de u. Limite لما x يؤول 1 plus u de x كيساوي لنا الليميت لما x يؤول 1 plus ديال 1 على ln de x كيساوي لنا زائد ما لا نهاية، لأن 1 على ln دو 1 على يمين الواحد كتعطينا 0 بلس. إذا 1 على 0 بلس هي كتعطينا زائد ما لا نهاية. بالنسبة للنهاية الثانية ليميت لما x يؤول زائد ما لا نهاية u دي x فهي كتساوي لنا الليميت لما x يؤول زائد ما لا نهاية ديال 1 على ln x تساوي الصفر. الدالة u دي x قابلة للاشتقاق على هذا المجال هذا. ولدينا u بريم دو x فهي كتساوي لنا كيلكو سوا x كي بارتان سيت انترفال هي مشتقة ln x هي 1 على x إذن مضروبة في ناقص 1 أي ناقص 1 على x على ln x أو كاري، لأن على مكتوب على شكل 1 على u ln كاري دو x كتساوي لنا ناقص 1 على x مضروبة في ln كاري دو x أصغر قطعا من الصفر مهما يكون x كينتمي للمجال مفتوح 1 زائد ما لا نهاية. كنستنتجو أن u فهي تناقصية، بالتالي في جدول التغيرات سيكون على الشكل الآتي: هنا x هنا 1 هنا زائد ما لا نهاية. بالنسبة ل u بريم دو x فهي سالبة. u دو x تناقصية، النهاية عند 1 بلس وجدناها زائد ما لا نهاية، النهاية عند زائد ما لا نهاية وجدناها الصفر. ننتقل للسؤال الموالي. On considère la fonction f définie sur l'intervalle ouvert 1 plus l'infini par f de x est égal à e de u de x كتساوي لنا e ديال 1 على ln de x. Démontrer que f est strictement décroissante sur cet intervalle. Bien أن هذا f تناقصي قطعا. Et dresser son tableau de variation. Alors quel que soit x qui appartient à l'intervalle ouvert 1 plus l'infini, nous avons f de x كتساوي لنا e de u de x. alors ومنه ف f بريم de x كتساوي لنا u بريم de x مضروبة في e de u de x كتساوي لنا u بريم de x سبق وأن حسبناها هي ناقص 1 على x مضروبة في ln كاري de x مضروبة في e de x هي 1 على ln x أصغر قطعا من الصفر، وبالتالي فإف تناقصية قطعا على هذا المجال. بقي فقط أن نحسب النهايات. ألوغ ليميت لما إكس يؤول لواحد بلس ديال إف دو إكس كيساوي لنا ليميت لما إكس يؤول لواحد بلس ديال أو ديال 1 على ln دو إكس. إذا هذا التعبير هذا كما رأينا من قبل 1 على ln دو إكس عند 1 بلس كيعطينا زائد ما لا نهاية. أو ديال شي تعبير اللي كيقول زائد ما لا نهاية فهو بطبيعة الحال كيعطينا زائد ما لا نهاية. بالنسبة لليميت لما إكس يؤول زائد ما لا نهاية اف دو إكس كيساوي لنا الليميت لما إكس يؤول زائد ما لا نهاية كما سبق أن حسبنا إي دو إكس نهاية عن زائد ما لا نهاية وجدناها زيرو. إذا أو دو زيرو كتساوي لنا ديال أو ديال 1 على ln إكس كتساوي لنا أو دو زيرو هي 1.
وبالتالي فلو طابلو دو فارياسيون غيكون على الشكل الآتي: هنا إكس، هنا واحد، هنا زائد ما لا نهاية. بالنسبة ل اف بريم دو إكس سالبة، اف دو إكس تناقصية. مكاينش هاد اللوجيسيال مفيهش مسطرة. قلنا النهاية عند واحد بليس هي زائد ما لا نهاية، عند زائد ما لا نهاية وجدناها كتساوي لنا واحد. وبالتالي فهذا هو طابلو دو فارياسيون اف دو اكس، فهي تناقصية قطعا على هذا المجال. انتقل للسؤال الموالي. Pour tout entier naturel n qui appartient à une étoile, on pose f grand Fn de x كتساوي لنا تكامل من x تاع x زائد n ديال f de t دي t، كتساوي لنا تكامل من x ل x زائد n ديال e ديال واحد على ln t دي t، و x كينتمي لهذا المجال مفتوح واحد زائد ما لا نهاية. السؤال الأول: montrer que quel que soit x qui appartient à l'intervalle ouvert واحد بلس لانفيني، فإن n مضروبة في f ديال x زائد n أصغر أو تساوي grand f n دو x أصغر تساوي n مضروبة في t f دي x. اون ديدويغ من بعد استنتاج النهاية عند زائد ما لا نهاية ديال grand f n دو x. الوغ نأطرو تعبير grand f n دو x. لذلك درسنا هاد بينا من قبل الرتابة ديال هاد الدالة وجدناها تناقصية قطعا على هاد المجال هذا. الوغ بالنسبة لهنا t كتغير. Alors, quel que soit x qui appartient à l'intervalle ouvert 1 plus l'infini, et quel que soit t, t, ولدينا t. Alors nous avons t فهو كينتمي لهاد لي بورن ديال الانتجرال x كيتغير في هاد لي بورن x و x زائد n، ومنه هذا كيستلزم أن فت أكبر أو يساوي x أصغر أو يساوي x زائد n. وبما أن f تناقصية على هذا المجال هذا و x زائد n ضمن هذا المجال هذا، فمنه f دو x زائد n فهي أصغر أو تساوي f دو t أصغر أو تساوي f دو x. الآن هذا يستلزم أن ندخلو بالتكامل من x ل x زائد n ديال f دو x زائد n دي t. إذن هاد f دو x زائد n يمكننا نخرجوها، مكتعلقش بمتغير t، نخرجوها خارج التكامل، يعني نكتبو مباشرة. إذن f دو x زائد n مضروبة في التكامل من x ل x زائد n دي t أصغر أو تساوي تكامل من x ل x زائد n f دو t دي t أصغر أو تساوي f دو x مضروبة في التكامل من x ل x زائد n دي t. هذا كيستلزم أن أصلية واحد هي t، أي أن f دو x زائد n مضروبة في t من x ل x زائد n أصغر أو تساوي، هذا هو التعبير ديال grand f n دو x أصغر أو تساوي petit f دو x في t من x ل x زائد n. هذا كيستلزم أن نعوضو هنا x زائد n ناقص x هي n، هذا كيستلزم أن n مضروبة في petit f دو x زائد n فهي أصغر أو تساوي grand f دو n دو x أصغر أو تساوي n مضروبة في petit f دو x. ومنه المطلوب بقي فقط أن نستنتجو النهاية عند زائد ما لا نهاية ديال f دو n دو x. ألوغ نحسبو النهاية عند هاد الطرفين. ألوغ لدينا الليميت لما x يؤول زائد ما لا نهاية ديال n f دو x زائد n فهي كتساوي لنا الليميت لما x يؤول زائد ما لا نهاية ديال n مضروبة f دو x زائد n، نعوضو هنايا هي ديال n مضروبة في على واحد ديال ln x زائد n.
إذا عند زائد ما لا نهاية لن إكس زائد إن هي أو زائد ما لا نهاية، واحد على تعبير كيقول زائد ما لا نهاية كيعطينا صفر. أو دو زيرو، إذا أو دو زيرو هي واحد، وبالتالي هاد النهاية عند زائد ما لا نهاية كتساوي لنا إن. ألوغ الآن الليميت لما إكس يؤول زائد ما لا نهاية ديال إن إف دو إكس كيساوي لنا الليميت لما إكس يؤول زائد ما لا نهاية ديال إن أو واحد على إل إن إكس، نفس الشيء كتساوي لنا إن. إذا سوسي إمبليكو الليميت حسب خاصية التأطير والحصر لما إكس يؤول زائد ما لا نهاية ديال كرونت إف إن دو إكس، ألوغ كتساوي لنا إن. ننتقلو للسؤال الموالي. Alors B montrer que quel que soit x qui est strictement supérieur à 0 que EX أكبر قطعا من 1 زائد x. ثم نستنتجو هاد المتفاوتة الثانية. الآن بينو alors quel que soit x أكبر قطعا من 0 لدينا alors سندرس إشارة الفرق. إذا لذلك نعتبر دالة مثلا نسميوها في دي x كتساوي لنا EX ناقص 1 ناقص x. هذا ما منه في بريم دي اكس كتساوي لنا او اكس ناقص 1 اكبر قطعا من الصفر كيلكو سوا اكس ستريكتومون سوبيريور ا زيرو. بالنسبه للنهايه عند زائد ما لا نهايه، زائد ما لا نهايه الصوره ديال زيرو هي زيرو، ومنه فالطابلو دو فارياسيون غيكون على الشكل الاتي اكس زيرو زائد ما لا نهايه. هنا في بريم دو اكس اشارتها موجبه، منه ففي دو اكس تزايدية. قلنا الصورة ديال زيرو زيرو النهاية عند زائد ما لا نهاية زائد ما لا نهاية. كنستنتجو أن كيلكو سوا اكس أكبر قطعة من الزيرو فإن في دو اكس أكبر قطعة من الزيرو، أي أن هذا كيستلزم أن او اكس موان اكس موان زان أكبر قطعة من الزيرو. هذا كيستلزم لنا أن او اكس أكبر قطعة من اكس زائد 1، ومنه المطلوب quel que soit bien sûr x strictement supérieur à 0. بالنسبة لنستنتجو أن quel que soit t supérieur à 0 فإن ln de t أكبر من 0 وصار قطعا من t موان 1. إذا سنستنتجوها من نتيجة هذا الجزء الأول من السؤال. ألوغ لذلك نضع اون بوز باش يمكننا نستنتجوها من هذا السؤال هذا. نوضعو هنا x هو هذا تي موان زان، اون بوز اكس كيساوي لنا تي موان زان. الوغ لدينا تي اكبر قطعا من الواحد، وبالتالي فيمكننا نطبقو عليه هذا التأطير هذا. الوغ لدينا او الوغ او دو تي او دو تي موان زان فهي اكبر قطعا من تي موان زان زائد 1 حسب نتيجة هذا السؤال هذا. وضعنا إكس هي تي موان زان. هذا كيستلزم أن أو دو تي موان زان أكبر قطعا من التي. ندخلو الآن بالإلين. الإلين ديال هذا التعبير كتعطينا هي تي موان زان أكبر قطعا من إلين دو تي، ومنه المطلوب. وبالنسبة لإلين دو تي بما أن تي أكبر قطعة من الواحد فبطبيعة الحال إلين دو تي هذه باينة أن أكبر من الصفر. وبما أن تي أكبر من الواحد فإن إلين دو تي أكبر قطعا من إلين دو واحد، أي كتساوي الناز أي زيرو. ومنه هذه مثلا نسمينها نجمتان، هذه نجمة. إذا من نجمة ونجمتان نستنتج أن إلين دو تي كيلكو سوا تي سوبيريور أ 1 فإلين دو تي أكبر قطعا من الزيرو وأصغر قطعا من تي موان زان. وسنستغل نتيجة هذا السؤال في السؤال الموالي. دائما الأسئلة كتكون مرتبطة فيما بينها. Alors C de montrer que quel que soit x qui appartient à l'intervalle ouvert 1 plus l'infini فإن بين أن f grand f n de x ناقص n أكبر قطعا من ln x زائد n ناقص 1 على x ناقص 1. ثم تنتج نهاية عند 1 بلس ديال f n de x.
الوغ نبينو هادي. الوغ لدينا كيلكو سوا تي كيلكو سوا تي سوبيريور ا 1 فإن زيرو أصغر قطعا، أو نطلقو حنا من إلين دو تي أصغر قطعا من تي موان زان. سوسي امبليك كو واحد على تي موان زان فهي أصغر قطعا من واحد على إلين دو تي. ندخلو بالدالة التزايد ديال اكسبونونسيل، هذا كيستلزم أن واحد على أو ديال واحد على تي موان زان فهو أصغر قطعا من أو ديال واحد على إلين دو تي. هذا كيستلزم أن، ولدينا حسب نتيجة هذا السؤال السابق فين هو، نعم هذا كيلكو سوا اكس سوبيريور زيرو فإن او اكس أكبر قطعا من واحد زائد اكس. إذا ومنه هنا اكس في هذه الحالة هو واحد على تي موان زان. إذا هذه او ديال واحد على تي موان زان فهي أكبر قطعا من واحد على تي موان زان زائد واحد حسب نتيجة هذا السؤال السابق. وضعنا اكس هو واحد على تي موان زان. أكبر هذا التعبير أصغر قطعا من أو ديال واحد على إلين دو تي. إذا هذا كيستلزم أن ناخذ هذا التعبير فقط، واحد على تي موان زان زائد واحد أصغر قطعا من أو ديال واحد على إلين دو تي. ألوغ كيلكو سوا تي سوبيريور أ 1. الآن ندخلو بالتكامل من إكس لإكس زائد إن، وقلنا إكس كينتمي لهذا الانترفال أوفير واحد زائد ما لا نهاية. إذا واحد على تي موان زان زائد واحد دي تي. إذا أصغر قطعا التكامل من إكس لإكس زائد إن ديال أو أس واحد على إلين تي ألوغ دي تي. هذا كيستلزم أن أصلية واحد على تي موان زان هي إلين دو تي موان زان، أصلية واحد هي تي زائد تي من إكس إكس زائد إن. أصغر قطعا هذا هو تعبير جرون تيف إن دو إكس. هذا كيستلزم أن الآن نعوضو. ألوغ إلين إكس زائد إن ناقص واحد ناقص إلين إكس ناقص واحد زائد إكس زائد إن ناقص إكس. إذا كتبقى عندنا فقط نختزلو بهاد الإكس مع موان إكس، كتبقى عندنا فقط زائد إن. هذه يمكننا نجمعوها في تعبير واحد. إذا نضعها إلين إكس زائد واحد زائد إن ناقص واحد على إكس موان زان زائد إن أصغر قطعا من إف إن دو إكس. ومنه المطلوب بقي فقط هذا إن، رجعوا على الطرف. إذا ومنه فإلين إكس زائد إن ناقص واحد على إكس ناقص واحد أصغر قطعا من إف إن دو إكس موان إن. ومنه المطلوب بقي نحسبو النهاية عند زائد ما لا نهاية ديال عفوا عند واحد بلس ديال اف ان دو اكس، لأن النهاية عند زائد ما لا نهاية ديال اف ان دو اكس حسبناها من قبل وجدناها كتساوي لنا ان. عند زائد ما لا نهاية كتساوي لنا ان. ألوغ النهاية عند واحد بلس ديال اف ان دو اكس. ألوغ هنايا لدينا ليميت لما اكس يؤول واحد بلس ديال الان اكس زائد ان ناقص واحد على اكس ناقص واحد كيساوي لنا ليميت لما اكس يؤول واحد بلس ديال الان اكس ناقص واحد على اكس ناقص واحد زائد ان على اكس ناقص واحد. إذا هذه اكس ناقص واحد على اكس ناقص واحد كتعطينا واحد ان على اكس ناقص واحد و اكس كيؤول واحد بلس. إذا غتعطينا ان على زيرو بلس ان على زيرو بلس زائد ما لا نهاية. إلا ندير واحد التعبير كيقول زائد ما لا نهاية. إذا هاد النهاية عند زائد ما لا نهاية كتعطينا زائد ما لا نهاية. ومنه هاد التعبير صغر من اف ان دو اكس موان ان وكيقول زائد ما لا كيعطينا زائد ما لا نهاية لما اكس يقول واحد بلس. كنستنتجو أن الليميت لما اكس يقول لواحد بلس ديال اف ان دو اكس كتساوي لنا زائد ما لا نهاية، سواء أضفنا هاد ناقص ان ولا ما ضفناش ما غاديش يغير من. ومنه فلا بنا نوضعوا جدول التغيرات ديال
غرونت اف ان دو اكس. اولا بالنسبه للمشتقه لدينا اف ان بريم دو اكس، فهي كتساوي لنا بتيت اف ديال ان زائد اكس، لان المشتقه ديال ان زائد اكس هي واحد، ناقص بتيت اف دو اكس الصغار قطعا من الزيرو. علاش نعوضو هنايا باش تبان لنا قبل ما نستنتجو؟ كتساوي لنا او ديال واحد على الان اكس زائد ان ناقص او على واحد على الان اكس. لدينا تعبير واحد على الان اكس أكبر من واحد على الان اكس، فهو أكبر من واحد على ln x زائد n quel que soit x qui appartient à cet intervalle ouvert, et quel que soit n qui appartient à n étoile, et quel que soit x qui appartient à l'intervalle ouvert 1 plus l'infini. ومنه فبما أن الدالة دالة اكسبونونسيال تزايدية، ومنه فا ديال واحد على ln x أكبر قطعا من ديال واحد على ln x زائد n، ومنه فهذا التعبير فهو أصغر قطعا من الصفر. إذا مشتقة اف ان بريم دو اكس فهي سالبة، ومنه فاف ان دي اكس غتكون تناقصية. الوغ من المجال مفتوح واحد زائد ما لا نهاية. إذا لدينا اف ان بريم دو اكس إشارتها سالبة، اف ان دو اكس فهي تناقصية. النهاية عند واحد بليس وجدناها على يمين واحد، وجدناها هي زائد ما لا نهاية. النهاية عند زائد ما لا نهاية وجدناها ان، ومنه هذا هو جدول التغيرات ديال هاد الدالة ديال غرونت اف ان دو اكس. شكرا على المتابعة، وإلى أن نلتقي مع تمرين آخر. شكرا لكم.